اول حاجه عشان نعمل كاميرا مستعاره هنا احنا هناخد مقاس السوق بتاع الكاميرا، هيكون مثلا شغالين على 45 سم كده، هنربط حاجه تشيل عليها دراع من هنا ودراع من الجنب التاني وكذلك من جنبين دول. تمام، ونبتدي نرفع الكاميرا بتاعتنا. دلوقتي نربط البلاكه اللي معانا دي. طبعا اول حاجه نبتدي بها الجنبين عشان لا قدر الله يعني لو هتتهز كده ولا كده تلاقي ماسكه.